سلام، واش راكم؟ لاباس؟ راني ندير في الحلوة، بصح مانيش تشوفوا فيا مليح. voilà هكذا تشوفوا فيا مليح. راني ندير في الحلوة، راني ça va، راني شربت الدواء، راني شوية خير من اللي كنت البارح. voilà راني درت حبيبات كاطو نوريكم. درت هادو، استنى دوك رحت قضيت دوزان الحلوة، شريت هاد الطوابع، شريت هادو وشريت هادو، راني ندير فيهم باش ندير الباقي. نحلها بهادي parce que مخدومة بالزبده. هاد la recette مخدومة بالزبده، كيفي ما نديرهاش الفرينة كي نبدا نحلها، ستفغيش فيها هكذا. وهاوليك هادو دوك نوريكم كيفاش يخرج. voilà هاي شتا كيفاش يخرج، ديرهم هنايا. voilà دوك نوريكم هذا شباب عجبني، واحد الغاشي واحد الغاشي واحد الغاشي. دوك نوريكم parce que انا ماشي مش بعيد عليا، نوري لكم. قلت لكم البارح حتى نشرب الدواء باش نبرا. نشوفوا هذا، انا شربت البارح غير فطرت شربت الدواء، ومن بعد خرجت رحت شريت بليغة، شابه، عندكم بعد نوريها لكم. بصح الحوايج de rien du tout de rien du tout، قسما بالله غير النار الكوا، جبه ما فيها والو والو والو. bon هادي شي تاع ملي فات في الصيف vacances، جبه يعني هذا خير منها، جبب قماش تغسلي بالك يشرب 280. راهم دايرين حاله الجبب، والله ما شريتها، شريت بليغة شابه صح، عندي الجبب شابين انا تاوعي. انا نخلط، راني درت ال four هكذا سخنت، اي واحد السخانه توحشنا السخانه. نحل انا بهذا، وانا finalement الحلة تاعي ما صدتوش، ما نعرف ديتو الهيكا ندير عليه، والله ما على بالي. voilà ندير هكا باش هكداك نبحرش الوقت. voilà انا دوك نوريكم الزرقه كيفاش راهي بالحوايج برا، انا عارفه اش يعجبني. voilà كيفاش يخرجوا. نوريكم ها voilà هايك. voilà هادي باش ندير شوية بقلاوه، وحقت ندير شوية غريبيه، ندير شوية غريبيه. دوك نحوس على الطوابع، دوك نعاود نولي لكم. دوكا كملت هذاك الكاطو اللي درتو، دوك نوريه لكم. ها درتو في ال papier، ها هو درتو هنايا، ها هو 15 minutes نخليهم في ال four 15 minutes pas plus، parce que مخدوم بطاطا بالزبده والبيض. voilà هذا هنايا الاخرين سنيوه. وهنا حندير الغريبيه، درت كيلو تاع فرينه تاع غريبيه تاع بكري بكري، ما نديرش الغريبيه دي بريستيج، المغربية تاع بكري ما نديرهاش la levure. درت كيلو تاع فرينه وطاس تاع la Bel هذاك تاع 250 تاع sucre glace، ونلمها زيت عافية، ونلمها بالزيت عافية. شوفي حنا هاهي دخلي مليح مليح مليح، دخلي فرينه sucre glace. voilà هكذا ندخلوهم بال sucre glace bien. voilà دخلوها sucre glace تاع المرجان هايل، عجبني تقوليه فرينه، والله غير تقوليه فرينه. voilà هاهي. دوك حنا واش نديرو، نلموها غير بالزيت كما كانت مالينا بكري يديروها هكا هكا هكا، نلموها غير بالزيت. نلموها غير بالزيت، تجي هايلة تاع بكري، كي تاع بكري كما ندوها الكواش يا حسرة. voilà هي نلموها. voilà كما كتشوفوا. voilà. نزيدو نحبسو، نزيدو نلموها. دوك تشوفوا غير بالزيت، ni la levure ni rien. انا من بكري نحب الغريبيه تاع بكري، هذيك تاع ال four، ندوها الكواش و هاي عينك. voilà، الزيت حتى تتلم. الزيت غالية وراني نخدم بالزيت اخر. واش تحبي؟ اهي voilà، نديروها هكا هكا. سناي تزغد لي تزغد، ندير حاجه. voilà، نجيب هاد ال napperon ندير هذا، parce que هذاك هو تاع. voilà نلمها. شوف شوف، voilà السنة درت الحلوة في الكوشة deuxième plat. دوك نشوف هذه طابت. voilà، نزيدو لها شوية هذه. خليها غير تماك. خرجتها عند 15 minutes. voilà، زيت شوية زيت. voilà، نديرها غير هكا. نعجنوها، عجنيها مليح باش يدخلها كلش. voilà، voilà، خلوها ترتاح 5 دقائق باش الزيت يدخل فيها ونعاود نولي لكم. voilà، درتها sur le plan de travail. دوكا نبداو نديرو لها هكذا. باش تجي رطبه، تجي كي la pâte à modeler، فهمتو؟ تجي كيما la pâte à modeler، تجي هايله. نحلوها bien، نعجنوها. انا نعجنها، بكي ما كانوش يعجنوها، بصح انايا وليت نعجنها، تجيني رطبه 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 رطبه. هكذا نديرها هكذا. باش كي شوفوا كي تلموها، شوفوا كي تلموها، شوفوا كي تلموها كيفاش تجيكم. شوفوا، شفتوا كيفاش تجي؟ شفتوا كيفاش تجي؟ ما فيهاش هذاك العجينة ما مخربشه ولا حاجه، تجي كي la pâte à modeler. قد ما تعجنيها مليح هذيك، وهي ما تبطاش في ال four، تخلوهاش حتى تحمر بيضه، خرجوها. انا دائما حلوتي ما خليهاش تحمر في الكوشة. مازالت لي البقلاوه نديرها في السهرة. شفتوا تجي صفرة. شوف كيفاش طرية. من بعد هاهي نوريكم كيفاش ندير الغريبيه تاعي. ها دوك نجيب السنيوه تاعي. voilà دوك تشوفوا كيفاش ندير. هاي واحد السخانه. voilà شوف ما تنحش في يديا، شفتوها. وشريت فرينه سيمة هاهي كانت نايمة الله يرحمها ديرها هكا، انا نديرها هكا. هاي voilà انا toujours كيلو فرينه، وهذيك طاسه تاع لابيل تاع 250 ندير به sucre glace، ما نعبرش يعني ما عنديش ميزان باش ندير ميزان. دوك نوريكم الثالثة ومن بعد كي نكمل كي طيب نوريها لكم. وغير بالزيت هكذا نلويها bien، ومن بعد حكمي la forme ها هي في الكف هذا ها هي، دوري دوري. voilà دوك نوريكم شنو تشوفوا. هاي ليك هاي العجينة، شوفوا كيفاش تجي العجينة، شفتوا طرية. voilà هاي من بعد تلاقاو. voilà هاني درت الغريبيه ديالي سنوريها لكم. استناو درت لها شوية كاوكاو مرحي لداخل، نص درتو normal ونص درتو شوية كاوكاو مرحي، ها كاوكاو مرحي محمص وكلش درتو هكذا. voilà استناو تشوفوا دوكا هاكا كتشوفوا هاي ليك. دوكا واش نديرو حنايا، استناو voilà هكذا très bien. هاي ليك دوكا نديرو la finition la touche finale c'est القرفه، نديرها استناو. voilà هاي ليك. كيفاش نديرها في القرفه وتشوفوا كيفاش فرن سخون déjà كيما طيبت هادوك. حتى نشري شفت un glaçage chocolat هايل واسمو تاج، يدير 25,000، يدير 25,000 في الطابليطه. شكيت انا الطابليطه ما دير لك والو، دوبه صافي 50,000 تجيبيه زوج دير لك. ندير لهم لداخل العسل، نغلقهم بالعسل وندير لهم le glaçage chocolat. voilà نسقبها شوية برك هكا. اختي ما كانش كيما في اليد حاجة تخدميها بيدك، الله انا نفتح بيدك. كنا بكري هكا نديرو الله. هاي ليك تجي شابه حتى القرفه تزرع كامل. شوف ندور لكم la caméra تشوفوها. ها هي الغريبيه تاعي، ها هي نديرها في ال four دركا، نديرها في ال four. وهادو حتى ندير لهم le glaçage. هاي ليك voilà دوك تشوفوا نديروها في ال four. خليها طيب غير بالعقل، feu doux، وخليها طيب بالعقل. تمرميده sincèrement، غير تمرميده تمرميده تمرميده. كي يكون plan travail ça va. اللوز، البقلاوه، نديرو في كاسرونه، نديرو يغلي ونقيه نقيه. سنيك كاسرونه في الماشينه. نديرو حتى نديرو يغلي باش نرمي اللوز. Voilà هاي الغريبيه تاعي كيفاش طابت طابت. Voilà ها هي، شوفوا ها هي اش طابت مليح. Voilà باش تشوفوها bien. Voilà نقول لكم بقاو على خير وصحة فطوركم. دوكا وقت دوزين تاع الفطور، نتلاقاو عشية ولا غدوه باش ندير البقلاوه تاع la pâte filo. Voilà صحة فطوركم.